العربية الوحيدة اللي من اودي اللي معلهاش اختلاف كتير، كل الناس بتحبها، اودي S3. عشان ما نطولش عليكم احنا جايبين لكم الاس 3 الجنريشن اللي قبله على طول عشان نبين لكم الفروقات. هنبدا من عند الهود. هنا في خطين، عند الاس 3 الجديده بقى في 4، وزودوا فتحه التهويه اللي المفروض ان هي فتحه تهويه بس هي فيك، بس ما علينا. والجريل الجديد بقى هو الجريل القديم، انسوا الجريل ده عشان جريل الار اس 3 محطوط على العربيه دي، ولكن الجريل بتاع الاس 3 بيكون نفس المنظر ده، وبيكون دي سودا والرقم هنا، يعتبر زي الاس 3 الجديد، بس اللهم فتحات الجريل كبرت. الهيد لايتس بتاعت العربية الجديدة كبروها جدا، فمش شايفها لايقة على شكل العربية. الهيد لايتس القديمة كانت برضو مور سليك، فماشية مع السايز بتاع العربية. الفرونت بامبر طبعا متغير بما انها اول نيو ديزاين. الفانس اللي قدام في واحدة بتيجي فيك اللي هي من الناحية دي، واللي هنا دي حقيقية عشان الانتركولر بتاع العربية. هنيجي على الجنب، اول حاجه هنتكلم عليها رنجات العربيه. سيبكم طبعا من رنجات الاس 3 القديمه عشان دي رنجات اصلا افتر ماركت، دول بي بي اس، فمش هنتكلم عليهم. اما الرنجات بتاعه الاس 3 الجنريشن الجديد اقرب بكتير من رنجات الار اس 7. اي نعم ما فيهاش نفس النفخه، بس فيها نفس الديزاين، ورنجات ما فيهمش غلطه. طبعا بنفس البريكات الحمر، والتاير سايز 235 35 19. الاس 3 القديمه ما كانش فيها اي نوع من السايد سكيرت، بتيجي العربيه وخلاص. مزودين في الاس 3 الجديد سايد سكيرت صغير كده جميل بلون السيلفر، ماشي طبعا مع لون المرايات. واخدين انجل كمان مختلفه، لو تشوف الباب اللي قدام مع الباب اللي ورا في سحبه كده ما كانتش موجوده في الاس 3 القديم. برضو من السايدز الحاجات اللي اختلفت ان العربيه الجديده بقت اطول ب 4 سنتيمتر. لما نيجي لورا بقى هنفهم ان اودي غيرت الديزاين لانجوج بتاعها وحاولوا يقربوه للاي ترون. نتكلم على القديم ده الاودي اللي احنا نعرفه. اس 3 الجديد في نفس السيكونشال لايتس اللي موجوده في الاي ترون او شبيهه لها على قد ما تقدر. الليب اللي موجود السبويلر موجود على الاس 3 الجديد زي ما كان موجود على الاس 3 القديم. الرير بامبر بتاع الاس 3 الجديد اختلف طبعا عن القديم، يعني بغض النظر عن الكربون فايبر اللي محطوط تحته الكلام ده، بس كديزاين هو مختلف. في طبعا الفانس اللي موجوده اللي يا ريت اودي يقللوا منها شويه لان هي فيك، فيعني يقللوها لان هي منظرها برده ملهوش لازمه قوي يعني. كواد اكزوست تيبس زي الاودي الاس 3 القديم. يعني من الاخر برده اودي ما بتحبش ترتجل كتير في الديزاينات بتاعت عربيتها، هي اول نيو بس نفس الفكره، تشوفها من بعيد هي اس 3. نكمل بقى فروقات ما بين الاس 3 القديمه والاس 3 دي. انجن الاس 3 ده 2.0 4 سلندر تربو تشارج طبعا، 310 حصان، 400 نيوتن متر في تورك. ده نفس موضوع الاس 3 القديم، ان هو كان بيجي بره 300 حصان ولما يوصل هنا يبقى 290 حصان. ده طبعا عشان فروقات السباك وعشان الاويل بامب والراديتور والكلام ده، لما بيجي عشان يستحمل درجات الحراره اللي هنا بيتعمل فيه الكلام ده. بس على فكره الحركه دي دايما بتحصل في في دبليو اودي بس. يعني ما شفتش عربيه جايه من بره كجي سي سي سباك بتنزل بال20 حصان. بس على فكره ده معناه ان هم يعني عندهم شفافيه مع الكاسترز بتاعتهم، عشان ممكن يكونوا براندز التانيين بينزل برضو الهورس باور ده، بس هو ما بيتكلمش عن اللي بره. 0 to 100 بتاع العربيه 4.9 seconds. عن لونش كنترول. جاهز؟ يلا بينا. نيجي بقى من جوه، نبدا من عند الستيرنج. الستيرنج ده الستيرنج الار اس 3 اللي كانت معانا بالظبط، اللي هي الجنريشن اللي فات، بس ده مش الستيرنج اللي كان محطوط على الاس 3. الاس 3 الكوره اللي في النص دي كانت اكبر بكتير، كان نوعا ما ستيرنج اوحش. فالفكره عندي ان هو كنت ممكن تحطوا ستيرنج الجنريشن الجديد بتاع الاودي ده، ممكن هنشوفه على الار اس 3 بس ده كوبي بيست الار اس 3 جنريشن اللي قبله من غير ولا تغيير. اللهم الار اس اللي على ستيرنج بقت اس. برضو الحاجه الثانيه اللي ما اتغيرتش الكراسي، هي بنفس الشكل، وهما ستيتشنج ممكن يكون اتغير شويه. بعيد بقى عن الحاجتين اللي هو قال ما اتغيروش، كل حاجه في العربيه اتغيرت.
كل حاجه، اللاي اوت بتاع الانتيريور كله اتغير، اول نيو ديزاين بالاي سي فينس بالام ام اي سيستم النيو جنريشن طبعا اللي شفناه في الاوديات الجديده كلها. الحته دي خدت الاي ترون جي تي شويه. الاي سي كنترولز بعد ما عملوا الشاشتين جم في الار اس كيو 3 فاكر كانوا عملوا شاشه واحده وزراير بيسك قوي، لا دلوقتي برضو خلوا شكلها حلو شبه الاي ترون جي تي. الاول نيو جير ليفر اللي موجود اللي عاجبني جدا ومش عاجب ناس كتير، بيقول لك ان هو فضل الحته دي بس شكله حلو جدا، سليك سيمبل. الميوزك كنترول عندك بقت زي كانها تاتش باد كده صغيره انت ممكن تلفها وبعد كده كلها باتنز بقى اللي هو ميوت وسويتش اوف والكلام ده كله. نيجي بقى على الحته دي، شايف انت بتقول ان كل حاجه اتغيرت بديزاين لانجوج جديد بحاجه جميله، ليه رجعت لي الحته دي للجنريشن مش مثلا اللي فات بتاع في دبليو اللي قبليه؟ يعني الحته دي اصلا ما كانتش موجوده عشان الكاب هولدر كان هنا، فتبدل بقى وايرلس تشارجر، فرجع لك الكاب هولدرز هنا، وعشان يحط لك الكاب هولدرز هنا طب حطهم لي بشكل غير، حط نفس الشكل بتاع في دبليو جولف يعني الام كي 6 على الاقل تكون مقفوله، يعني حتى لو هتخليها في نفس المكان اعملها اقفلها، لان حته العريانه دي ما... الحته دي في الاس 3 احلى بكتير عشان الزراير اصلا كانت هنا، فكل الحته دي كانت زحمه وقافلها بالهاند ريست وانتهى الموضوع. بالظبط. ندخل بقى على الديزاين لانجويج الغريب. اودي انا مش فاهم موضوع الاي سي فنت الصراحه، يعني للامانه براكتيكاليتي انت بيوصل لك هوا زي ما انت عايز، بس منظرها تحس ان هي متركبه غصب. كنت ممكن تعملوا ديزاين الاي سي فنتس بالذات اللي قدام الباسنجر بطريقه احسن. طيب الاي سي فنتس اللي قدامي 2 قدامي ليه؟ عايزهم يتوزعوا يعني يكونوا ابعد عن بعض شويه. غير كده العربيه جميله. العربيه جميله. في حاجه كمان غريبه وكل مره تقريبا بعيد وازيد فيها، موضوع التاتش سكرين بتاعه الاودي. اوكي انا بقول لك دايما ايه، الريسبونس حلو مش ريسبونس حلو، بس في كل عربيه بتفرق. طيب دي نفس الام ام اي سيستم بتاعه الار اس كيو 3 وبتاعه الكيو 8 وبتاعه كل العربيات الجنريشن الجديده، ليه دي فيها لاج؟ فيها نوعا ما فيها لاج صغير. ليه؟ لما بتدوس على الفيتشر نفسها وتدخل تمام، بس وانت بتبراوز يمين وشمال هي سريعه. طب ايه يعني ما اعرفش. غير كده هي نفس السيستم اللي كان موجود في الار اس كيو 3 بنفس الفيتشرز بنفس كل الاوبشنز، سهله بسيطه، بنفس الامبيانت لايتنج اللي فيه فوق ال 30 لون، تختار كل الالوان اللي انت عايزها. الامبيانت لايتنج ممكن ما يكونش كتير بس زوده هنا، انت بقيت بتختار اللي فوق واللي تحت، الدنيا حلوه. عندك طبعا بانج اند اولفسون ساوند سيستم اللي متعارف عليه في كل الاوديز موجوده، فانت دلوقتي بقى بترجع للحاجات الثانيه اللي هي ايه خلاص موجوده في كل الاوديز. خلاص نيجي بقى لاهم حاجه اصلا في العربيه اللي هو الاودي فيرتشوال كوكبيت. احلى حاجه بقى ان هم دمجوا كل الديزاينات اللي عملوها الاودي وحطوها لك هنا، وحطوها لك على حسب الدرايف مود اللي انت فيه، والكل درايف مود بقى ليك 2 ديزاينز. في طبعا زي الار 3 اللي خدناها اللي هم ده للسرعه وده الار بي ام كبار، دوس على فيو تاني يصغروا لك الدنيا الصغيرين. في اس بيرفورمانس يديك الفيو بتاع الار 7، عارف اللي هي كانت الخط دي اللي تروح جديده دي، وبرده ممكن تصغرها لك ويديك حاجتين صغيرين برده ار بي ام. ديزاينات جميله، وعلى الدايناميك مود حاطط لك بقى اول نيو ديزاينز جديده وشكلهم غريب بس حلو. بما انك بتتكلم على الدايناميك مود تعال نجرب شويه دايناميك مود. اس 3 نفس متعه الاس 3 اللي قبلها واللي بعدها ودي، يعني فعليا العربيه حلوه، الهاندلنج بتاع العربيه حلو، الصوت العربيه تحسه ستوك بقى اعلى من اللي قبله يعني كنقله، والداون شيفت وعليه داون شيفت غريب، العربيه ستوك وتحسها هاديه، مع ان انت بتحط افشنسي مود مثلا مفيش اي حاجه، فاهم؟ عربيه كهرباء. الشيفتنج بتاع العربيه حلو، بس عندي التعليق اللي ما كانش عاجبك برضو اللي العربيه بتنقل لوحدها. طب انت في افشنسي انقل لوحدك حتى لو حطيت مانيوال، لو انت مصمم على الحركه دي، بس دايناميك سيبني بقى انا اسيطر براحتي، انا اتحكم، انا اعمل اللي انا عايزه. خلي كلمه ركع على السواق تنطبق على العربيه بالظبط. انت كده مش متضايق يعني انا هدوس فول ريس، انا حاطط دي هتعمل كده بس وتنقل لوحدها العربيه. ليه الكلام ده؟ عشان كده قلت لك في الاول ان العربيه دي هتلاقي معظم الناس بتحبها او كل الناس بتحبها، لان هي ما فيهاش حاجه تخليك تقول وحشه، بس فيها كل حاجه تخليك تقول عليها حلو. فيعني الاس 3 عربيه طول عمرها كانت محترمه، عربيه الى يومك دي محترمه، وعربيه هتفضل طول عمرها محترمه للمستقبل. انتوا ناس محترمه.